بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. أعوذ بعزة الله، أعوذ بقدرة الله. إنك أنت العزيز الحكيم. إنك أنت العزيز الحكيم. إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم يا دائم يا رحيم. بسم الله حسبي الله. بسم الله حسبي الله. بسم الله حسبي الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الجليل الجبار. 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 سبحان الله الحي القيوم. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا الملك والملكوت. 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 يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لغفور شكور. ربنا لغفور
شكور سبحان الرؤوف الرحيم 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 لا إله إلا الله الواحد القهار ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت أعوذ برحمة الله أعوذ بسلطان الله اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس هو الله الخالق البارئ المصور إن الله يغفر الذنوب جميعا يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا راحم الشيخ الكبير يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم لا إله إلا الله العظيم الحليم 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 لا إله إلا الله رب العرش الكريم سبحان القائم الدائم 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 يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان لا إله إلا هو الحي القيوم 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين
وارزقنا وأنت خير الرازقين، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. بسم الله حسبي الله، بسم الله حسبي الله، بسم الله حسبي الله. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الجليل الجبار، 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار. سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لغفور شكور، ربنا لغفور شكور. سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله الواحد القهار. ربنا إنك رؤوف رحيم، ربنا إنك رؤوف رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله
الله الله ربي لا أشرك به شيئا. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العز والجبروت. سبحان ذي العز والجبروت. سبحان ذي العز والجبروت. أعوذ برحمة الله أعوذ بسلطان الله. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام.